السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تصلوا على النبي. هنبتدي الفيديو بتاع النهاردة عن ايه؟ عن الروتين اليومي وانا بحط اكل العصافير وانا بطيرهم وبعمل كل حاجة. دلوقتي انا خلاص حطيت لهم اكل بس لسه ما حطيتلهمش مية. اقول لكم برضك جرعات الاكل قد ايه اللي انا بحطها لهم وكل حاجة انا بعملها. انا بحط الاكل ايه معايا، بحط لهم مثلا في علبة تونة اي حاجة بحطها. الكوباية الصغيرة دي، الكوباية دي طولها 2 سنتي او 3 سنتي اهي، بحطها كده للعصافير يعني 3/4 بحطهم كده. ده للجزء اللي مش معاه زغاليل ولا اي حاجة اهو. انا برضك حطيتهم كده نفس المقدار نفس الكمية. والجزء اللي معاه زغاليل يعني مثلا الجزء دوت بحط لهم كوبايتين مليانين على الاخر من الاكل. واللي في المطار، العصافير اللي في المطار بحط لها ايه، بملى لها كده كوبايتين من التونه دول، من علب التونه احط لهم كوبايتين. دي كده المقادير بتاعتنا بتاعت الاكل او الكميه بتاعت الاكل. تمام كده، ده الكميه بتاعت الاكل. والميه بتاعتنا يعني مثلا بحط في الاسبوع مره عسل، مره خميره، مره ثوم بليمون، يعني نوع كل اسبوع حاجه في الميه. معانا هنا ايه، اقول لكم الميه بتاعتنا انا عادي كل يومين، بس كل يوم بغيرها. كل يومين باخد المسقه بغسلها كلها، بغسل الجزء اللي تحت ده والمسقه نفسها الازاز، وبشوف اللي ناقصه عظمه صبيط بعملها له. والادراج ديت انا بغيرها كل اسبوع، عشان لو انت بتغيرها كل يوم الطير بتاعك مش هيكون قلقان منك. زي الجوز دوت كده مش عنده ميه، يكون الطير بتاعك قلقان منك وممكن كمان ما يشتغلش. ومثلا بشوف الحاجات اللي الوقفات بتاعتها واقعه، ما عندهمش سيبيا، اي حاجه عندهم نمل ابتدي ارش اللي انا الخلطه اللي انا عملتها لكم قبل كده. وبرده الزغاليل ديت انا ممكن افطمها دلوقتي. لو انا ممكن افطم الاصفر ده اهي، مش شايفين النتايه ابتدت تهاجمه اهي. بصوا النتايه ابتدت تهاجم الزغاليل مع انها كانت حنينه. بصوا، فانا هبتدي افطم ال3 زغاليل دول وهفطمهم معاكم دلوقتي. واوريكم وانا بطير العصافير اللي في المطار وانا بطيرهم. وهحط لهم اكل دلوقتي، قصدي هحط لهم ميه معاكم واغسل المسق معاكم. ودلوقتي هفطم ال3 زغاليل دول. هبتدي امسك واحده واحده وهوريها لكم اتفطمت ازاي اهو. هوريكم بردك الزغلول بردك تاني بيتفطم ازاي. واللي عايز يشوف الفيديو كامل يخش على القناه بتاعتي هيلاقيه اهو. الريش تحت الجناح كسه كله من الريش. بردك بالناحيه التانية بنفس الكلام دوت كده خلاص اتفطم. هبتدي انا احطه هنا، هحطه في الشياله اللي في الارض دي. هبتدي اجيب باقي الزغاليل اللي كانت موجوده اهو. الزغلول ده اسف هو طار اهو. شوف بردك الريش اللي تحت الجناح، الريش اللي تحت الجناح كسه اهو. وبردك الناحيه التانية كده دوت خلاص كده اتفطم وبياكل لوحده. هنبتدي نشوف الزغلول ده كمان دوت الزغلول المتوسط اهو. ده الزغلول المتوسط فيهم، والاصفر اكبر واحد اهو.
الاسم تحت الجناح كسا. ابتدي برضك احطه هنا، يبقى التلاتة دول كده اتفطموا. اهو. اسف بس اخويا كان بيصور ايده مكانتش ثابته. اهي التلات زجاج دول كده اتفطموا. هبتدي احطهم معانا في المطار، وهبتدي اطير العصافير كلها اهو. خليهم يطلعوا. فاضي الزغلول مش راضي يطلع اهو. طلع. هبتدي بقى اسيب لهم الباب مفتوح ويطيروا، هسيب لي بقى العصافير برضك البيبان مفتوحة لو عايزة تطير. بس الجزء الشغالة ديت انا مش هسيب لها البيبان مفتوحة لان ما تطيرش، مش عايزة تطير. لو في في بطنها بيضة ما تتكسرش. بس كده واسيب الجزء دوت براحته. هبتدي انا اكنس الارض، والعصافير خليها بص بقت واقفة ازاي على الباب اهي. في واحدة بس طارت، ده ذكر راح لابوه وامه اهو. هكنس دلوقتي الارض، هكنس الارض من تحت المطار عشان قشر البطيخ ده. وبرضك تشوفوا الذكر الكوكتيل لابس دبلة في ايده اهو. دلوقتي اخويا بيكنس الارض، وبرضك اوريكم العصافير وهي بتطير اللي في المطار او معنى اصح القفص. هو دوت دلوقتي ما يعتبرش اللي هو مطار لانه فيه ما شاء الله عصافير كتير. وانا دلوقتي هبتدي اغير لهم المسق. المسق دي مكان الميه بليمون بتاعت امبارح. هبتدي دلوقتي اشيل المسق وارجع لكم بعد لما اكنس واخلص كل حاجه. انا خلاص هنا اهو كنست الاوضه كلها ولميت الزباله على جنب وسبت المطار مفتوح. وشلت الستاره اللي كانت هنا اللي انا كنت عاملها. وهبتدي دلوقتي بقى عشان دلوقتي خلاص اخويا مشي. هقول لكم هعملها ازاي عشان مش هعرف اصور. بعملها بايدي الاتنين. اجيب فرشة سنان وادخلها هنا كده واغسلها كلها وادخل فرشة السنان برضك من جوه وانضفهم كلهم نفس النظام. وبعد ما انضفهم ارجع لكم تاني واكون غيرت الميه اللي انا غسلت فيها اهوت. انا هنا اهو خلاص غيرت الميه. وبعد ما غسلت المسق غيرت الميه مكان البكتيريا مكان المسق. غيرت الميه. هبتدي دلوقتي املى المسق مسقه اهي كده. املاهم كلهم واحطهم للعصافير واقول لكم انا بعمل ايه تاني مع العصافير اهو. هتقولوا لي المسألة الكبيرة دي مش هتكفي العصافير اللي في المطار. بتكفيهم، انا كده كده بغيرها كل يوم فمش مهم. انا كده كده بغيرها كل يوم وباجي بلاقي مملية نصها ما بيخلصوهاش كمان كلها. وساعات لما بيكون اليوم جو حر جدا بحط لهم زي حلة كده بيستحموا فيها. واللي عايز يشوفها في برضك فيديو برضك في القناة خشوا تشوفوه
عن طريقة استحمام البادجي او ازاي تخلي العصافير بتاعتك تستحمى. بردك الفيديو ده في القناة. انا كده اهو بملى المسق وبقفلها وهي تحت في المية. فاضل اخر مسقة الخضرا دي. هو انا كده خلاص مليت المسق كلها، ابتدي اركبها كلها للطيور وارجع لكم تاني. وانا كده اهو خلاص حطيت لكل جزء المسقة بتاعته واوريك كده منظر طبيعي. وانت بتلاقي الانتاج بتاعك انت بتطيره كده، الانتاج بتاعك كله يطير قدام عينك كده وانت اللي بتطيره وانتوا شايفين كده. بس مش تطيره اللي انت تطيره بره في الشارع، لا انت كده تطيره في الشقة وتلاقيه الانتاج بتاعك. انا لما بكون زهقان باجي اقعد هنا عند العصافير، بلاقي نفس الزهق كله راح. ويبقى العصافير دول مش عايزين يطلعوا، نسيبهم براحتهم عشان لو مسكتهم هما يحسوا بالزهق والحر وكل حاجة، وممكن الفرد يضيع منك او يروح منك. اهو انتاجك كله يقعد يطير. انا العصافير دي مفروخة عندي، كل العصافير دي مفروخة عندي غير كام فرد كده انا مشتريهم. يعني مثلا الفرد اونلاين ده واحد من متابعين القناة او واحد صاحبي عامة، هو كان جايب لي الجوز دوت عشان النساية بتاعته طارت، فانا اشتريت له النساية دي وخدتهم عندي بعالجه. ودلوقتي لسه انا مستمر معاه في العلاج لحد لما يخف واجوزه مع النساية بتاعته. ما شاء الله زي ما انتم شايفين انتاج اهو. ما شاء الله يعني ما شاء الله. يا رب يرزقكم بعصافير زيهم ان شاء الله. ودي برضه كانت في حاجات سكاي وينج اهي، يلو فيس. انا برضه حاجات جميله هنا ما شاء الله ما شاء الله. الزغلول اللي انا لسه فاطمه اهو، بصوا طلع يطير معاهم. ما شاء الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده، عصافير عماله تطير وتروح وتيجي. والفيديو بتاع النهارده كان عباره عن الروتين اليومي بتاع العصافير، وانا بحط لهم اكل وميه. يعني الروتين اليومي اللي انا بعمله مع العصافير، بس الروتين الاسبوعي اللي انا بعمله بس النتايج دي عامله ازاي. الروتين الاسبوعي بقى ايه؟ انا قلت برضك في نفس الروتين ده ان انا بنضف الادراج كل اسبوع بس كده. ده من ضمن الروتين الاسبوعي. لما كل يوم بشوف اي جوز ناقص له اي حاجه ببتدي احطها له. يعني مثلا جوز ناقص له سيبيا، ناقص له اكل، ناقص له ميه، ببتدي احطها له اهو. وبرضك ده كان الكوكتيل، بحط له الجدول الغذائي بتاع الكوكتيل في الفيديو اللي فات تقريبا. ده بحط له مرتين في الاسبوع لب، هو بيحب اللب جدا، يعني ما بياكلش الاكل بتاعه، بياكل اللب. يعني برضه كان عندي هنا ما شاء الله ضفرات حلوه، تركيبات وحاجات جميله. انا بسيبهم كده مثلا ربع ساعه، افضل قاعد معاهم شويه وبعد كده المهم كلهم واعد التير بتاعي لا يكون اي حاجه بره عشان انا بفتح لهم الشباك. وكده نكون خلصنا معانا الفيديو. متنسوش لو عجبكم الفيديو دوت تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا جديد الفيديوهات. واسيبكم كده جوله جوه المطار لما العصافير اللي مطرتش اهو. التير بتاعي اهو. معلش الهبد اللي عمال يحصل ده انا اسف.
عليه. وكده نكون خلصنا معانا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. ايه